تقييم لاعبي ريال مدريد ضد موناكو. دي درجات لعيبة ريال مدريد في ماتش دوري الأبطال ضد موناكو في الجولة قبل الأخيرة. الريال فرتك موناكو 6-1 وجمهور سانتياغو برنابيو بدأ يصفى من ناحية فينيسيوس. نروح لأول حاجة، المدرب أربيلو خد 7. فاجأ الكل لما لعب كامافينجا باك شمال وعرف يوزع الدقايق في آخر الماتش ويستغل النتيجة الكبيرة عشان يريح أساسينا. كورتوا 7. البلجيكي ما كانش عنده شغل كتير بس شال كورتين 3 سم كالعادة بتاعته، يعني الشغل بتاعه مفيش جديد. فالفيردي 7. كان شعلة نشاط خصوصا في الهجوم، بدأ الماتش كأنه وينج باك يمين وبعدين دخل نص الملعب لما كارفاخال نزل. اسينسيو 7. كان وحش ومسيطر ومركز جدا، عرف يموت خطورة بالوجون والكوش. ما كملش الشوط التاني عشان خد خبطة في قصبة رجله وطلعته. هويسن 6. عمل ماتش معقول مع ان الجمهور كان قلب عليه الاسبوع اللي فات، ما كانش فيه ضغط كبير عليه النهارده. كامافينجا 7.5. صدم الكل ببدء الماتش كباك شمال بس لعب بروقان، لقطة من حركاته المعتادة بالكورة كانت هي السبب في الجون التاني. خرج ونزل مكانه فران جارسيا في الآخر. تشاوميني 6.5. لعب شوية خط وسط مدافع ديفندر يعني وشوية مساك، أداؤه كان كويس عموما. أردا جولر 8. التركي رجع يورينا الروقان والشياكة في الملعب، عمل أسيست عالمي لفينيسيوس اللي حطها مقشرة لمبابي، وهو كمان اللي قطع الكرة في الجون الخامس اللي جابه فينيسيوس. بيلينجهام 6. الإنجليزي بدأ يدخل في الفورمة واحدة واحدة وختم السداسية وسجل الجون السادس. ماستنتونو 7.5. ماتش كبير جدا من الأرجنتيني، يمكن ده أحسن ماتش ليه من ساعة ما جه البرنابيو أصلا. كان ناقصه بس يسجل وده اللي عمله فعلا في الشوط التاني بأسيست من فينيسيوس. نيجي الوحش النهاردة فينيسيوس جونيور 9. ماتش خيالي من فيني، سجل جون وعمل أسيستين وكان عامل التالت كمان بس طلع أوف سايد، خد رجل المباراة. امبابي 9. الفرنسي لسه مكمل في الفورمة العالية وبالدوبلت الهدفين بتوع النهاردة وصل ل 32 جون الموسم دوت، منهم 11 في دوري الأبطال. البدلاء سيبايوس 5 نزل مكان اسينسيو في بداية الشوط التاني. جونزالو 5 برضو نزل مكان ماستانتونو دقيقة 71. كارفاخال 5 نزل مكان جولار دقيقة 77. وفران جارسيا 5 نزل مكان كامافينجا دقيقة 77. بس يا عم، لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك والسلام.